de paramètres A égale P égale C, alpha égale bêta égale gamma égale pi sur 2. Est-ce que c'est clair? Très bien, Jamal, c'est 1. Alors, est-ce que c'est clair? ندوزو دابا هادشي كاع اللي جاي ساهل. الا ضبطتو داكشي اللي فات لي كريستو ايونيك ان شاء الله غيدوزو عندكم مزيان، لان دابا نبداو نوظفو كاع المعارف اللي اكتسبناهم في الشابيتر الاول، نبداو نبراتيكيوهم. الوغ ندوزو donc de la coordinance, nous allons passer maintenant aux coordonnées réduites, là à la projection. À partir de la projection, on peut déterminer les coordonnées réduites. Donc la projection, tout simplement, donc نرسم الله يهديكم لي كولور. فوالا دونك دابا غادي نبداو غير نراجعو داكشي اللي شفنا قبيله. اكس y z، دونك غادي نحاولو نبروجيتيو سيت ستركتور على لاكس x او y. الوغ غادي يجيونا لي زيون سي ال موان، هادوما سي ال موان، سي ال موان يجونا في لي سومي، لي زيون سي اس بلس CS plus يجونا هنا au centre. Et donc comme d'habitude les ions CL- c'est 0,1 0,1 0,1 0,1. Et pour l'ion CS+, c'est tout simplement un demi, bien sûr, par rapport à Z. Alors, شنو بقالنا نحددو les coordonnées réduites. Donc, احنا حددنا la projection. Donc, nous allons passer maintenant aux coordonnées réduites. Alors, pour les coordonnées réduites, c'est tout simplement une division CL moins, شنو هما les coordonnées ديالهم؟ c'est 0 0 0. Parce que ديما les sommets كنتعامل معاهم على اساس انهم 0 parce que في chaque sommet je peux prendre un origine. Par contre les ions CS+, donc شنو غادي يكون عندي؟ نديرو لها اسقاط هنا، donc عندها déjà un demi، درنا اسقاط على y un demi، donc على x un demi، على y un demi، donc ça va nous donner un demi un demi. Voilà, donc il y a la projection pour la structure CSCL. Et après, on demande les coordonnées réduites pour la structure CSCL. Après, nous allons traiter une partie très... Oui.
أستاذ مثلا إلا بغينا نديرو البروجيكسيون ديال شي ستركتور يونيك واش ما نديروش فيها لي سيت نديرو زعما نديرو غير لي نو نو زاتوم. نو فلا بروجيكسيون كنتعاملوا مع سكي فوقاش كديري لي سيت. الا قالك دوني لا بروجيكسيون دي سيت اوكي، الا قالك دوني لا بروجيكسيون دي سيت كو سا سوا تيتخا ولا اوكتا كدير. سينو راه كنديروا البروجيكسيون غير ديال الحاجه الملموسه، حيت لي سيت هما ما ملموسينش في الاصل ديالهم. غنشوفوا حنا دابا لاش صالحين في هذا في هذا الشابيتر هذا ديال لي كريستو ايونيك. غنشوفوا لي سيت لاش صالحين. لي سيت صالحين لحاجه واحده وهي انهم يتعمروا، بحال داكشي دي شومبر مثلا. شومبر حي جامعي، حي جامعي لاش صالح؟ الا جا شي واحد قال لك انا بغيت نبني حي جامعي ونخلي لي شومبر خاويين، هضره فهمتي. لي سيت تداروا لحاجه واحده هي باش يعمروا. دونك دابا حنا في الشابيتر ديال لي كريستو ايونيك غادي نبداو نعمروهم. اوكي، ما غاديش نبقاو نسمعوا لا بروجيكسيون دي سيت، غنبقاو نسمعوا لي كوردوني ريدويت دان اليمون كي اوكوب ان سيت. اوكي، يعني السيت غيولي عامر. درسناهم خاويين في الاول فقط غير باش نفهموهم ومن بعد عاد نعمروهم. اوكي كلاغ. سد واخا كاينين شي ستركتور يونيك كيكونوا فيهم لي سيت زعما كيكونوا دي زاتوم اللي دابا هادوك لي زاتوم هما اللي كيغومبليو هادوك لي سيت حيتاش اي كاينين زعما اي بحال هنعطيك مثال في ان اس ال. ان اس ال كيقول لك ان السي ال موان كتشكل لك كوبيك افاس سونطري، يعني غتعمري لي سومي ولي سونتر دو فاس. ان ا بلس كيقول لك اوكوب تو لي سيت اوكتا، يعني فين ما كان شي سيت اوكتا ما كديريش بلاصتو سيت، كديري بلاصتو ان ا بلس، يعني كيولي عامر. وهذا الشيء علاش قرينا حنا لي سيت، لانهم كيتعمروا في الاصل ديالهم. باغ اكزومبل لي ديشي نيوكليير اللي كيضروا بالبيئه فاش كيبغيو يخزنوهم كيخزنوهم في دي سيت. باغ اكزومبل الذهب المشلل فاش كيبغيو يغشوا فيه كيخلطوا مع لارجون ولا مع الكويفر، كيعمروا دوك لي سيت لداخل. يعني كيجيو مثلا انت من برا كيبان لك راه ذهب والداخل ديالو راه كاين الفضه. اوكي دونك صافي أستاذ صافي سي شكرا. بيان. الوغ ندوزو دابا. وي قلتي لنا باللي في الكوردوني ريدوي سي ال موان عندنا 000 باغ اكزومبل هذيك اللي الفوق سي ال موان غتكون 001 لو بلان الفوقاني. لا، هادوك دابا خاصك تفرقي ما بين جوج حوايج مهمين. كاين فرق ما بين لا بروجيكسيون وما بين لي كوردوني ريدويت. في لا بروجيكسيون كنديروا الزيرو والان. علاش كنديروا الزيرو والان؟ باش كنبينوا ها اللي لتحت ها اللي الفوق. اوكي، في لي كوردوني ريدويت فين ما يكون عندك واحد كترديه زيرو، وهذا هو المعنى د ريدويت. اوكي، ديال لا سيغنيفيكاسيون دو ريدويت. ريدويت يعني مختزله. داكو ريدويت يعني فين ما كان عندي واحد تنحولو لزيرو. اوكي، يعني ما عمرك غتلقاي الا لقيتي في لي كوردوني ريدويت راه غير يشوف البروف غيضرب عليها اوتوماتيكمون، غيحسب لك لا ريبونس كلها غلطه. داكوغ، لي كوردوني ريدويت ما فيهمش الان تيتختزل لزيرو. كلار. وي الوغ ندوزو دابا. دونك جو بونس ندوزو لا كومباسيتي. ما عمرنا حسبنا لا كومباسيتي ديال ستركتور ايونيك. دونك شنو هي لا كومباسيتي؟ سي تو سامبلومون كتساوي ليا شحال ان فوا لو فوليوم ديال لي زاتوم، ولا جينيرالمون لي فوليوم ديال لي موسيف divisé par le volume de la maille. alors في هذه الحالة هذه عندي جوج ديال لي فوليوم. عندي الفوليوم ديال الكلور سي ال موان، دونك سي 4 تير بي ار موان على لا بويسونس 3. سيل فو بلي هاد ار موان شنو كنقصدو بهاد ار موان؟ كنقصدو بها لا شارج ديال، ما كنقصدوش بها ناقص. يعني شحال من واحد تيحسبوا راه ديك ار اس ناقص 3 اللي هي 1 على ار اس 3. نو، هاد الموان هادي الله يجزيكم بخير شنو كنقصدو بها؟ لا شارج. يعني غادي نعاود نكتبها هنايا.